بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي طلاب وطالبات الصف الخامس الابتدائي وجميع الدارسين اللغة الإنجليزية. عساكم تكونوا بخير. عساكم تكونوا بخير إن شاء الله. إن شاء الله نبدأ الحلقة دي هنتكلم فيها إن شاء الله عن حاجة اسمها اللي هي keywords. الكيوردز دي الخاصة بالزمن ايه؟ بالزمن البريزنت بيرفكت اللي احنا خدناها الحلقة اللي فاتت. يبقى الحلقة اللي فاتت كانت بتتكلم عن ايه؟ present perfect tense. لو انت ما شفتوش حاول تشوف الدرس ده وتراجعه كويس. الكلمات اللي بتدل على الزمن ده هي هم السبع كلمات اللي قدامنا دول. يعني هم السبعة الأهم كلمات اللي هي بتدل على الزمن، في تاني بس دول أهم حاجة بتدل على الزمن ده. عندي أول كلمة اللي هي كلمة ايه؟ already. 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 الكلمة التانية ever. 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 الكلمة التالتة just. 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 الكلمة الرابعة never. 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 آخر كلمة yet. yet. يبقى دول أهم 5 كلمات بتدل على زمن present perfect اللي هو زمن المضارع التام. هنقولهم تاني بسرعة كده: already, ever, yet, just, never. okay. already, just, ever, never, yet. ناخدهم بالتفصيل. امتى بستخدم already، امتى just، امتى ever never yet. ناخدهم بالتفصيل. اول كلمة عندي كلمة ايه؟ already. already بستخدمها في امتى؟ بيقول لي بستخدم already تستخدم في جمل الإثبات وتأتي بين الفعل المساعد والفعل الرئيسي. احنا اتفقنا قلنا الحصة اللي فاتت ان الفعل المساعد اللي هو verb to have اللي هو have و has. طب already بتيجي فين؟ طبعا have و has بعدين تصريف تالت، يبقى already دي بتيجي فين في الجملة؟ بتيجي بين الفعل المساعد اللي هو بين have و has والفعل الرئيسي اللي بين التصريف التالت. يعني انا عندي الجملة دي مثلا: I have already solved the problem. I've already solved the problem. I've already solved the problem. يبقى انا عندي كلمة already جت فين؟ already جت بعد have وقبل التصريف التالت. طب جملة كمان: he has already done his homework. he has already done his homework. هو بالفعل عمل الهومورك بتاعه. الجملة الأولى: I have already solved the problem. أنا فعلا حليت إيه؟ البروبلم، حليت المشكلة أو حليت المسألة. خلصنا من already. الكلمة اللي بعد كده اللي هي كلمة just. just تستخدم في جمل الإثبات. تستخدم في جمل الإثبات زي اللي فوق، تستخدم في جمل الإثبات وتأتي بين الفعل المساعد والفعل الرئيسي. برضه هنا نفس الكلام. يعني already ممكن أشيلها وأحط بدلها just تبقى الجملة صح. I have just solved. He has just done. طب هتشوف كمان example: علي has just solved. علي has just solved. solved ايه؟ the puzzle. علي has just solved the puzzle. طب فين just جت فين؟ جت بين has وبين التصريف التالت. علي has just solved. number 2: هبة has just had a shower. has just had a shower معناها لسه واخدة شاور حالا. علي has just solved the puzzle. علي لسه حلل البازل حالا. طيب بعد كده كلمة ever. ever تستخدم في جمل الإثبات والسؤال. ديت بتيجي في السؤال وبتيجي في جمل الإثبات. تستخدم في جمل الإثبات يعني مش نفي، ما تجيش في النفي، لكن تيجي في السؤال. Have you ever seen a tiger? Have you ever seen a tiger؟
بين الفاعل وبين التصريف الثالث. have you ever seen. have you ever been on a safari. have you ever been on a safari. برضو جاية بعد ايه؟ بين you وبين التصريف الثالث، يعني بين الفاعل والتصريف الثالث. طيب بعد كده ناخد ايه؟ never. الكلمة اللي بعد كده اللي بتدل على present perfect هي كلمة ايه؟ never، وتستخدم في جمل النفي. تستخدم في جمل النفي. يبقى never دي بتيجي في الجملة المنفية بدل not. احنا قلنا قبل كده لما نيجي ننفي جملة في زمن المضارع التام بنحط not بعد have او has، يعني تبقى haven't او hasn't. ممكن بدل haven't اقول have never. hasn't يبقى has never. example: I have never been to America. I have never been to America. يبقى never جت فين؟ جت بعد have في الجملة المنفية. الجملة دي معناها ان انا ما رحتش امريكا قبل كده ابدا، يبقى ده نفي. He has never played football. He has never played football. He has never played football. برضو never جت بعد has، ويبقى الجملة دي تعتبر جملة منفية. اخر كلمه معانا من الكلمات اللي بتدل على البريزنت بيرفكت، من اهم الكلمات اللي بتدل على البريزنت بيرفكت، هي كلمه ايه؟ yet. كلمه ايه؟ yet اللي هي معناها حتى الان. دي بتيجي فين؟ تستخدم في جمل النفي زي never يعني، وغالبا تاتي في نهايه الجمله. بس الفرق بينها ان never هنا بتيجي بعد have وhas، يعني بعد الفعل المساعد، لكن كلمه yet بتيجي فين؟ في نهايه الجمله. I haven't finished my homework yet. I haven't finished my homework yet. طب جملة تانية: They haven't found any clues yet. They haven't found any clues yet. يبقى yet جت في آخر الجملة المنفية. هي عندي هنا haven't وهنا haven't، يبقى جملة منفية آخرها كلمة ايه؟ yet. لكن هنا في الجملة المنفية never جت بعد have أو تيجي بعد has. ماشي؟ كده اتكلمنا عن معظم الكلمات اللي بتدل على البريزنت بيرفكت. طبعا بالنسبة ل yet دي برضو ممكن استخدمها في آخر السؤال، يعني أقول have you done your homework yet، أو have you finished your homework yet. have you finished your homework yet. انت خلصت الهومورك حتى الآن، يبقى تيجي في نهاية الجملة المنفية وفي نهاية السؤال. ده بالنسبة ل yet. كده نكون خلصنا احنا الكلمات اللي بتدل على البريزنت بيرفكت. يبقى الحلقة في حلقتين قبل كده على يونت 2 اتكلمنا أول حلقة على الكلمات، خدنا الكلمات، راجع الكلمات كويس. الحلقة التانية كان فيها ايه؟ زمن البريزنت بيرفكت وتكوينه ازاي. ودي الحلقة التالتة في اليونت بتتكلم عن الكلمات اللي هي بتدل على البريزنت بيرفكت اللي هي كي ووردز. اتمنى انك انت تراجع الحصة دي كويس، تراجعها مرة واثنين وثلاثة، تسمعها مرة واثنين وثلاثة عشان تثبت معاك، عشان تستعد ان شاء الله للاكسرسايز الحصة اللي جاية باذن الله. واشوفكم على خير ان شاء الله. ما تنسوش لايك وسبسكرايب وكومنتس للقناة. يعني مش عارف انا ليه مش عارفين، مش عايزين تبعتوا كومنتس، عايز تعليقات سواء بالسلب او بالايجاب، كمان لايك او ديسلايك حتى. عايز تفاعل عشان القناة ان شاء الله تستمر باذن الله. وبكده نكون انهينا الحلقة بتاعتنا، ونلتقي ان شاء الله في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.